السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ يعني يا رب دايما تكونوا كويسين وبخير كده وبصحه جيده. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. النهارده هنعمل لحمه مشويه زي ما انتم شايفين كده اهيت. هنعملها بتتبيله سهله وبسيطه خالص من غير اي حاجه: بصله، طماطمايه، ليمونيه، فلفل اخضر. وهنا بقى الاختراع الجديد وهيعجبكم خالص ان شاء الله: نص منجايه كده. ماشي. هنحط عباره عن معلقه بهارات لحمه او 7 بهارات. ماشي الكلام. كل ده هنضربه في الخلاط مع بعض. وهنحط شويه خل. ماشي خلاص كده. وهنحط لهم بقى ايه شويه خل، وتعالوا نضربهم بقى في الكبه. تدقوهم في الكبه او في الخلاط. انا هضربهم في الايه في الخلاط مع بعض بشويه زيت. ماشي. تعالوا نضرب مع بعض باذن الله ونشوف كده. حطيت شويه خل كده، 3 معالق خل. يلا هننزل كده المانجا، وهننزل كله وادي 3 معالق من الزيت و3 معالق من الخل، وهننزل عليهم كل الايه الحاجه. خد بقى من معلقه كبيره من الملح ومعلقه صغيره من السكر او معلقه عسل ابيض. يلا نضرب بينا. هقفل بس الصوت، اضرب الخلطه واوريها لكم. و3 فصوص من الثوم عشان نسيت اوريهم لكم. هحطهم دلوقتي يلا في الخلاط. بصوا بقى اللون خطير. تعالوا نشوف بقى كده. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل بقى اللحمه. هي ما شاء الله حته زي ما انتم شايفينها كده اهيت. مش عارفه دي فخده ولا ايه بصراحه، يعني مش عارفه اسمها. المهم يعني حته لحمه ايه. نتبلها بقى كده. ريحه المانجا مع التتبيله رهيبه رهيبه. جربوها هتعجبكم خالص وهتعجبكم خالص. حاضر هخلص بس. بصوا وانا عامله بقى ايه التشقيقات جوه اللحم كده اهي. ماما عشان ينزل فيها كده التتبيله اهي. ماما عشان ندخل كله في التتبيله. عايزينها بقى كلها كده متبله. ريحه التتبيله رهيبه. جربوها وشوفوها بس هتعجبكم. بريحه المانجا بقى كده شايفين اللون اصلا؟ يعني اللون اهو، ولا كاري ولا كركم ولا حاجه. شايفين اللون بقى؟ المانجا دي هي اللي ادت الايه اللون ده. وهنحط برده في الرز واحنا بنعمله كده برده معلقه من الايه من اللحمه من المانجا. هي ديت عباره عن زي ما انا قلت لكم اهيت. شايفين؟ انا عايزه افتح من هنا كده من هنا كده وانزل. وهتبقى في الفراخ دي بقى كمان رهيبه. اي مشويات يعني اهي. هنسيبها بقى بتاع ساعتين لحد ما نبتدي نخلص الحاجه والرز وبتاع. بعد كده نحطها في كيس الحراري وندخلها مع بعض الفرن. ماشي يا حبيب قلبي، استنوا معايا. بصوا بقى طبعا هوريكم هنعمل شويه رز. هنعمل بقى تعملوا بقى رز كبسه واللحمه بره مشويه. بس هو غالبا بيبقى الرز الاصفر غالبا بيتعمل، يعني الاحسن اللي هو الرز الاصفر يعني او الرز الخلطه. ماشي. انا هعمل ايه رز كده طعمه جميل ان شاء الله هيعجبكم. هنشوفه مع بعض. تعالوا اوريكم بقى. عملت شويه شفته وجمال كده اهو. قطعت بقى طماطم على فلفل ومقلي وتحفه بقى. حطيتها في الفرن اهي في الكيس الحرايري وشغال لسه عليها الفرن بقى لها ساعتين. نسيبها نص ساعه كمان وهنبتدي نطلعها. بصوا ده عباره عن ادي حبهان و عايز قرفه. هجيب القرفه بس اهي. وبحب اكسرها نصين يعني. ماشي. بس مفيش اي توابل. دي اللي هي التوابل اللي انا قلت لكم عليها ان شاء الله هعملها لكم. التوابل عندي خلصت خلاص. هنبتدي نعمل مع بعض هي التوابل اللي هي بتاع 15 بهار او مش عارفه 14 بهار. هنعملها مع بعض وتحطوها معلقه من الرز كده او في اي توابل بتبقى خطيره. فيها كركم وكاري وجنزبيل وقرفه وبصل بودره وثوم بودره
وزعفران، هنشوفها مع بعض وهتشوفوها عامله ازاي. اهو كده زي ما انتم شايفين. وحطيت معلقه من السكر صغيره خالص، يعني نص المعلقه احسن من اللي بتاعت الشاي. ماشي اهوت. وهنفضل بس كده، هيتغير بس اللون ويدبل ونشوفه مع بعض الخطوه اللي جايه. اهو كده خلاص. هننزل بقى بالبهارات اللي احنا قلناها. بسم الله. اول ما هتبتدي بقى ريحه البهارات هنبتدي ننزل بالايه. هروح اجيب الرز عشان ننزل بيه، عشان ايه ده رز مصري، عشان البسمتي عندي خلص فما عنديش بسمتي. هنفضل بقى ايه نشوح كده. الله طبعا الريحه رهيبه، ولسه ما نزلناش كمان بقى الشوربه والدلع. انا على فكره حطيت صح سمنه بلدي على، يعني حطيت معلقتين سمنه بلدي على معلقتين من الزيت. ماشي زي ما انتم شايفين بقى الجمال والحلاوه. لسه بقى ايه اللون الاصفر طبعا هناخده من الايه، من عايزين تحطوا كاري وكركم ماشي، بس انا بحطه كله في الايه، في التتبيله اللي انا بقول لكم عليها ديت البهارات. اللون الاصفر هناخده من ايه، الزعفران، بودره الزعفران. هنشوفه مع بعض. اهو هنحط كده. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. اهو شايفين بقى اللون الجميل. تعالوا اوريكم بقى الخطوه اللي ديت اللي انا عملتها من التتبيله، انهي اللي انا شويت بيها اهي، اللي فيها المانجا وفيها كل حاجه من ايه، من خلطه التتبيله المشوي. حطيتها بقى في الرز كده زي ما انتم شايفين. وجربوا بس النتيجه دي هتعجبكم وهتنول رضاكم ان شاء الله. هنغطي بقى عليه وبعد كده نبص عليه ان شاء الله لما يستوي ونشوف مع بعض التحضير. يلا نشوف بقى كده. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النبي. شايفين لونه جميل. مش عارفه ليه جاي في الكاميرا لونه مش قد كده، مش عارفه ليه، بس لونه بامانه تحفه. بصوا لونه جميل بره، مش عارفه ليه لونه جاي مش واضح في الكاميرا، بس هو لونه رهيب. وعلى ريحته بقى بريحه المانجا كده بقى بالطعم. لا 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 لا، جربوه هيعجبكم خالص. طريقه جديده وان شاء الله تعجبكم، وريحته رهيبه. جربوه بالتوابل اللي انا بقول لكم عليها دي. هنعمل توابل برده مع بعض زي ما قلت لكم ان شاء الله، هنزلها لكم في فيديو توابل، بس مش هعمل فيها حاجه غير التوابل، وهنشوفها مع بعض. بقى نشوفها كده. بس حاسبه عشان هي طبعا بصوا نار حاسبه عليها، شايفين؟ حاسبه خالص. بس انا عايزه اشوف استوت ولا لا. لو استوت انا دوق. اتفضل دوق. عشان دي فيها بس عظمه، انا عايزه اشوفها بس هي استوت ما شاء الله. ما شاء الله. بصوا عشان العظم طلع اهو من بعضه. دي عظمه سخنه مش عارفه امسكها بصراحه اهي. لا بصوا ما شاء الله استوت خلاص. نديها بس لون كده كمان وخلاص. استوت. يلا هننزل بقى ونشوف. هننزل بقى اوريكم الصوت عشان ايه. الله كتير علينا نعمل. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما انتم شايفين بقى كده. وهننزل بقى طبعا كده اهوت بالمكسرات المتاحه، مش متاح ما فيش، مش لازم يعني مكسرات يعني. تنسوش بقى اللايك وكومنت كده بنحب حضراتكم، لو عايزين اي حاجه قولوا لي وانا اعملها لكم. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حبايب قلبي مع الف سلامه، مع السلامه.